مساء الخير دكتور. ان شاء الله اكيد ان شاء الله انت كأبقى دائمة وجاية نصرة للناس الفقراء في الوطنية 239 ورقم 8. لهذا الرقم خصوصيتي كنت نلعب طوباني، كان رقم 8 دكتور. العب كره قدم رقم 8، اموت على هذا الرقم. فهذا الرقم صباح التميمي رقم 8 معناها خيال. رقم 8 يعشقون ناسه. رقم 8 بالطوبة مرغوب وتحمل امرأة تنقط فراسه، تميز تعرف وما تنخدع، لا وللي ودها ترى تفرزن احساسه. رقم 8 وصبوح ابويا عليك القائمة لزمت حراسة. طبت برلمان بهيبة شيوخ، نص البرلمان اندار راسه. ابو عمامة السوداء يصيح الله، وابو البيضة يقول شهالكياسه. المواطن ينتصر قال النصر هذا غزاله، وبالغضب تنقط شراسة. تيار اصلاح يشوفك اصلاح، الوطنية معك زادت حماسه. رقم 8 هنياله كل صوت ينتخبك صدق يثبت اساسه. باكر مو بعيد الفوز موجود، باكر مو بعيد الفوز موجود، الفوز مضمون. اجت محتاجتك هي السياسة، اجت محتاجتك هي السياسة. اليوم كان تصويت الخاص. شكرا. شكرا لك. تصويت إيه. اليوم ممتاز. اليوم الخاص مال الشرطة والجيش. الحمد لله. صدقيني والتصويت جيش ويا شرطه، صدقيني والتصويت جيش ويا شرطه، الصبوا حينتخبون. سوينا خطه. الله.